البيض ذابات. شفت لو لا؟ لا صدق والله شاد لا تتعجب، لو انا غير منك الله شاد له شيل الحلة واحرقها بالله العظيم. هاي البيض اللي جبناه هذا النفع. تعال. البيض الصافي. البيض الصافيات. هاي البيض الصافيات. حتى تقول خاف انا اكذب. هاي البيض الصافيات. محمد الله شاهد تعجبت. قلت اقول لك من الصبح قلت خاف ينجلط ويموت، الله شاهد علي. ظل صافن بالله العظيم. بيض هاي شنو؟ مو بيض غير يذبن بيض. كلام الله يمكن احرق الحلة، الله شاهد علي. وك حظ ما عندي. استغفر الله العظيم. يقول لك ليش تحكي؟ عماني ما احكي. ضحك. الله اكبر. ضحك. شو عندي حوض مال سمك اني؟ شنو؟ وكلام الله ضحك. تعجبت. وك مو بيض. مو بيض لو مو بيض عمي، شوف. اسود وهاي. شنو السالفة؟ ما تخبل الله شاهد لحق الحل الله شاهد. ولك بيض، ولك بيض، هاي بيض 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 الله شاهد حتى الله يقول بيض. يعني شلون ذبتن هيك ما ادري. استغفر الله العظيم واتوب. ولك ايش عندي انا حوض مال سمك بخاطر الله؟ تعجبت من شفت هيك تسوي. ثبت. والنوم شنو؟ تدور مي. منين اجيب لها مي يابا؟ وهذا شنو؟ يعني هاي شلون رتبتها؟ سبحانك يا رب، الك بها اراده، الك بها اراده يا صاحب الارادة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. شو تجيب بعد؟ شو تجيب؟ طب طلياني وتزوجهن احسن بعد. استغفر الله العظيم. ها من يزقه هسه؟ من يزقه؟ تقول من يزقه؟ صار ساعة.